في بداية الخمسينات من كان يصدق أن طفلا يتيما يرعى الأغنام اسمه فيصل علوي ويعيش حالة فقر وبؤس سيصبح في المستقبل أحد أبرز فناني اليمن وأكثرهم حضورا وجمهورا وإرثا وتنوعا، بل ويقرن اسم محافظة لحج كلها باسمه. من كان يصدق أن ذلك الطفل اليتيم ذو ال6 سنوات سيصبح أشهر من نار على علم، ليصفه الدكتور محمد الرميحي الكاتب الكويتي البارز رئيس تحرير مجلة العرب الشهيرة بأنه فنان صاحب إمكانيات كبيرة قل أن يمتلكها فنان آخر. ويقول عنه الفنان الكبير محمد مرشد ناجي أنه فنان لا مثيل له على المستوى الوطني والإقليمي، ولم ينل مثيله في هذا العصر من الشعبية كالتي حظي بها. من كان يتصور أن ذلك الطفل ابن القرية النائية سيؤهله فنه يوما من الأيام لمقابلة أم كلثوم ومحمد عبد الوهاب وحليم وحتى جمال عبد الناصر؟ فدعونا في هذا الفيديو نمر على أبرز المحطات في حياة أبو باسل ملك العود وطائر النورس ورائد الأغنية اللحجية الفنان الكبير فيصل علوي، فابقوا معنا. فيصل علوي فنان وعازف، ولد سنة 1949 بقرية الشقعة مديرية تبن محافظة لحج جنوب اليمن. والده علوي سعد كان فنانا وجده فقيها وإمام مسجد. توفى والده وعمره 6 أشهر فقط، فكفلته عماته ليعيش طفولته راعيا للأغنام في وضع يسيطر عليه الفقر مثل معظم أطفال اليمن حينها. بدأ ميوله الفني يظهر عليه مبكرا في سن ال6 من عمره، فصنع لنفسه آلة عود بدائية من صفائح علب الزيت فيبهر بعزفه أصدقائه، بل وكان شغوفا بالاستماع للأغاني عبر جهاز مذياع يمتلكه أحد أبناء قريته فيحفظها ومن ثم يرددها بصوته المميز أثناء رعيه للأغنام. وفي إحدى المرات وأثناء رعيه للأغنام كان يغني كعادته، فاستمع له بالصدفة أحد وكلاء السلاطين ويدعى الحاج سعيد كرد، فأعجب بصوته وأخبر عنه ابن عمه صلاح ناصر كرد الذي كان حينها قائدا لما يسمى بندوة لحج الفنية. فتم استدعاء الطفل فيصل بالتنسيق مع أهله إلى مدينة الحوطة ليبدأ من هناك مسيرته الفنية. كانت أول أغنية خاصة به سجلها للإذاعة عدن سنة 1958 وهي بعنوان بسألك بالحب يا فات جميل. تعلم الفنان فيصل علوي في مدرسة المحسنية، والتحق بفرقة ندوة الجنوب وفرقة تبن الفنية من عام 64 إلى العام 1966 بقيادة الفنان الراحل فضل محمد اللحجي الذي علمه العود والعزف على الكمان وشجعه على الغناء وساعده، فتأثر به الفنان فيصل علوي كما تأثر أيضا بالفنان محمد جمعة خان وبالأمير الأديب أحمد فضل القمندان. وعن حياته الشخصية تزوج مرة واحدة برفيقة عمره أم باسل التي أنجبت له 5 أبناء، باسل وعلوي وفهيم وفارض وابنته الوحيدة عنو. بدأت انطلاقته الفنية الأبرز في بداية السبعينات، وتوسعت شهرته في اليمن وخارجها، فأحيا العديد من الحفلات في عدة دول خليجية وعربية. كما اشتهر الفنان أبو باسل بالغناء كثيرا في المخادر الشعبية وغنى فيها أجمل أغانيه وعزف فيها أحلى معزوفاته على وقع تصفيق الجمهور وإعجابهم. والمخدرة هي تقليد اجتماعي حافظ عليه الفنان فيصل علوي، وحول حفلاته في الأعراس إلى مسرح مفتوح بالمجان لجمهوره العريض والكبير. كما اشتهر الفنان فيصل علوي بعزف العود باحترافية مدهشة، وصرح الفنان فيصل عن هذا الأمر وقال بأنه طور آلة العود وأضاف له أوتارا إضافية حتى وصل عددها ل16 وترا. والمهتمون بالحركة الفنية الغنائية في اليمن يعدون فيصل علوي من أفضل من عزف العود، بل ويشيدون بطريقته والمعروفة بالفيصلية وحجازيات فيصل للعزف على هذه الآلة والتي تتواجد معه في كل أغانيه.
الفنان فيصل العلوي طور الغناء والفن اللحجي وبالتحديد الفن الكومنداني، وأسس لون لحجي خاص به هو اللون الفيصلي، وأشهر أغاني هذا اللون يعيب على الناس والعيب فيهم، غلط يا ناس تصحوني، أنا مجروح، وغيرها الكثير. إنه فيصل العلوي أحد أبرز الفنانين في اليمن وأكثرهم حضورا وجمهورا وإرثا وتنوعا، من غرد بالأغنية اللحجية إلى حدود السماء، ومن أجاد أداء العديد من الألوان الغنائية اليمنية الأخرى كاللون الصنعاني والحضرمي والعديد من الألوان الغنائية العربية. فويتني من خدها وردها سويحر هاروت من جنديها في مسحها لا أقد وفي جدها أفدي بروحي جدها والمزاح بالبلبالي فلوة هي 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 هي. توفي الفنان فيصل العلوي بعد صراع مع المرض صباح يوم الأحد 7 فبراير 2010 ميلادية في جناحه بفندق متروبون يخور مكسر، رحمة الله تخشى.